الرحيم عما يتساءلون عن النبأ العظيم إذ هم فيه يختلفون كيف يعلمون على يديه أدري هذا واجبي أوتادا وخلقناه أزواجا وجعلنا يومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأوزاريا سراجا أمسجا لنخرج به حبا ورباتا وجنات ألفافا إن يوم فصلك لميقوتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا فتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت ميثاقا للطاغين مآبا لجثي فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما